في لحظة معينة في يومك بتعمل فيها حركة صغيرة جدا من غير ما تاخد بالك، الحركة دي هي اللي بتخليك تحس أغلب الوقت إن دماغك بقى تعبان، تركيزك معدوم، وبقيت بتنسى حاجات كتير بسهولة. اللحظة دي هي لما تمد إيدك وتمسك موبايلك من غير تفكير، كأن إيدك بتتحرك لوحدها، نفس الحركة، نفس السكرول، نفس الإدمان اللي بقى تلقائي لدرجة إنك مش فاكر آخر مرة قعدت فيها مع نفسك كانت إمتى. بس الموضوع أكبر من كونه عادة وحشة، إحنا حرفيا بقينا بنعيد برمجة دماغنا من أول وجديد من غير ما نحس. يعني المخ اللي ربنا خلقه علشان يعمل عمليات معقدة وحسابات وإنجازات بقى بيجري دلوقتي ورا فيديو مدته 30 ثانية، ورا نوتيفيكيشن معين، ورا لايك وشير. بس المشكلة هنا مش في الفيديوهات، المشكلة إننا ما بقيناش قادرين نركز، مش قادرين نكمل حاجة، مش قادرين نفتكر معلومة غير لما نرجع ندور عليها. المخ بقى بيقول لنفسه طول الوقت هو أنا ليه أتعب نفسي وأخزن معلومات؟ ما أنا ممكن أروح أجيبها بسهولة. ودي اللي اسمها just in time memory، ذاكرة لحظية بتتكون وبتختفي وملهاش أي عمق. والسؤال اللي هسأله لك هنا، هو أنت فاكر نفسك زهقان؟ الإجابة لا، كل الحكاية إنك بقيت متعود على مستوى معين من الاستيمولس أو من الإثارة أعلى من الطبيعي، أعلى لدرجة إن الحياة العادية بقت سطحية بالنسبة لك ومملة. والكارثة إن ده بيحصل لناس كتير من غير ما ناخد بالنا. الموضوع بالظبط بقى شبه الناس اللي واقفة قدام ترابيزة قمار، كل واحد بقى بيقول في نفسه يمكن السكرول الجاي فيه فيديو أحلى، يمكن البوست اللي هقراه بعد ده يسليني أكتر. وكل مرة مخنا بياخد جرعة صغيرة ويطلب اللي بعدها، لحد مع الوقت بننسى طعم التركيز الحقيقي. وخليني أعترف لكم بحاجة، وهو إن أنا بعمل الفيديو ده النهارده لأن أنا الفترة دي حاسس بكل الكلام ده، نفس القلق والتوتر، نفس الحاجة الملحة اللي مخلياني مش قادر أركز وبفقد تركيز بسرعة. بقيت ألاقي صعوبة إن أنا أقعد أشوف فيديو طويل أو أقرأ مقالة طويلة زي الأول. بس للأسف ما أقدرش إن أنا أبطل أفتح السوشيال ميديا لأن دي جزء كبير من شغلي. ولو أنت فضلت مكمل الفيديو لحد هنا فده شيء جميل أشكرك عليه، ولو إن إحنا أصلا لسه ما ابتديناش الكلام المهم، فخليك معايا ال10 دقايق الجايين لأني هوريك بالظبط إيه اللي بيحصل جوه دماغك وإزاي بيحصل، وإحنا نقدر نعمل إيه قدام اللي بيحصل ده. والموضوع ده مهم جدا لأن إحنا لو ما فهمناش إزاي الهاردوير القديم اللي جوانا بيرد على التحميل العصبي الحديث والمؤثرات الضخمة اللي إحنا بنختبرها كل شوية، هنبقى بنفقد قدرات أساسية زي التركيز والإبداع والبصيرة اللي بتخلينا بشر حقيقيين. وانت بتتفرج على الفيديو ده دلوقتي مخك بيعاد تشكيله كل شويه، بس علشان نفهم ايه اللي بيحصل بالظبط لازم نبص على دماغنا هي ازاي اتطورت اصلا من الاساس. هنرجع بالزمن شويه لورا للانسان الاصلي اللي هو كانت مهنته انه بيصيد وبيجمع. مخه اللي هو تقريبا شبه مخنا دلوقتي اتطور على مدار الاف السنين علشان يعمل حاجه واحده بس محدده، يركز على المهم ويطنش اللي ملوش لازمه. فمثلا لما يشوف فريسه او يشوف ثمره اكل يعني، مخه بيفرز دوبامين ويقول له ايوه الحاجه دي مهمه. بس احنا دلوقتي مازال لسه عندنا نفس البنيه بتاعه المخ القديمه، بس بدل ما بنشوف الفريسه او الثمره او الشيء المهم ده كل فين وفين، مخنا بقى بيغرق نفسه بمواد المكافاه دي كل ثانيه، مش علشان لقينا اكل ولا علشان هربنا من خطر، لكن علشان لايك جديد، فيديو حلو مسلي بيضحكني. كل سكرول بتعمله، كل حاجه من دول بتشغل نفس الدوائر العصبيه القديمه عندك. مخنا ما بقاش قادر يفرق ما بين اشاره نجاه مهمه وفيديو لواحد بياكل وعمال يقنعك ان الصوص ده اخد السندوتش في حته ثانيه، واللي الاثنين بيفرزوا دوبامين في دماغك. طيب ونتيجه ده حلقه سعي مستمر للمكافاه. حتى المحتوى الفاضي بقى ليه جاذبيه غريبه. العلماء بيسموا قدره مخنا على التغيير بالنيوروبلاستيسيتي، المرونه العصبيه. زمان التغيير ده كان ممكن ياخد اجيال، بس مع ثوره الموبايلات الذكيه وانطلاق السوشيال ميديا اعاده توصيل النواقل العصبيه دي خدت سرعه الصاروخ. في خلال الوقت ده دربنا مخنا ان هو يشتهي كل ما هو جديد باستمرار، ونتيجه لده انتباهنا قل وبقى التركيز العميق شيء صعب ومش طبيعي. احنا دلوقتي بنواجه اللي العلماء بيسموه عدم التوافق التطوري المعرفي. البيئه اللي حوالينا بتتغير بسرعه الضوء، بس مخنا لسه مقتنع ان احنا عايشين في العصر الحجري لسه. فقد ايه مخنا الصغير ده ذكي وغبي في نفس الوقت. في الستينات كان في فيلسوف كندي مشهور اسمه مارشال ماكلوهن قال جمله مشهوره قوي: ذا ميديوم از ذا مسج، الوسيط هو الرساله. يعني شكل التواصل نفسه او وسيله التواصل اللي بنستخدمها بتاثر على طريقه تفكيرك وطريقه تفكير المجتمع اكتر من المحتوى نفسه اللي اتقال. وبصراحه كده الكلام ده بينطبق علينا الوقت ده بشكل مرعب. فاحنا قبل كده كان عندنا التلفزيون والراديو، انما دلوقتي السوشيال ميديا اللي حوالينا بقى متحكم فيها منصات مصممه ان هي تخدم الانتباه القصير. فيديو عباره عن 15 ثانيه بالطول، هاشتاجات وترندات طول الوقت، وكل المنصات مصممه ان هي تكافئ الانجيجمنت ده او التواصل، انك تتواصل مع الشخص اللي حط الفيديو ده قبل اي حاجه. فده معناه حاجات جديده اكتر، اذا مكافآت فوريه اكتر. فبقت الرساله اللي بنستقبلها مش مجرد شويه فيديوهات لطيفه ولا رقصات مضحكه ولا اسامي قطط بتضحكنا، لا، الرساله الاعمق هي ان دماغنا بقى متوقع مكافآت فوريه طول الوقت، محتوى بلا
نهايه، تشغيل ما بيخلصش، وتصميم المنصه اللي احنا عليها دلوقتي او الابلكيشن اللي احنا فاتحينه هو اللي بقى بيشكل طريقه تفكيرنا. وفي الاخر بنبقى فاكرين ان احنا اللي بنختار ايه اللي نتفرج عليه، ولكن الحقيقه هو ان الموبايل او اللابتوب او ايا كان الوسيط اللي احنا ماسكينه هو اللي بيختار احنا بنفكر ازاي، وده اللي نوعا ما بقى هو دلوقتي اللي مسيطر عليه. ومع الوقت لما المنصات دي تشتغل اكتر واكتر هتعيد تشكيل المسارات العصبيه اللي عندنا، وهتخلي التفكير المستمر حاجه اصعب واصعب. في 1976 عالم الاحياء التطوري ريتشارد دوكنز قدم مفهوم الميمز في كتابه الجين الاناني ذا سيلفيش جين، بتتنقل من عقل لعقل زي بالظبط الجينات ما بتتنقل من الاب والام للطفل. بس بعد كذا سنه الانترنت خلى كلمه ميم دي معناها صور مضحكه وترندات بتتنشر طول الوقت بسهوله. بس تعالوا نفكر شويه في معنى كلمه ميمز دي. هي حزم صغيره من المعلومات بتنتشر بسرعه الضوء. احنا دلوقتي جنريشن زي وجنريشن الفا عندهم قاموس من المصطلحات والكلمات احنا ما نعرفش عنهم حاجه، والمصطلحات والكلمات دي كلها مش جايه من كتب ولا تجارب، جايه من الميمز والترندات. فهتبقى ماشي في الشارع ولا ماشي في النادي وتلاقي بنت صغيره بتقول لصاحبتها الولد ده رز. رز هنا مصطلح يعني كاريزما، او الواد ده ان بي سي يعني شخص ردوده وتصرفاته متوقعه وممله. او تسمع نفس البنت بتقول لصاحبتها الواد ده مد، ودي معناها ان الواد ده عادي نص نص، لا هو وحش ولا هو حلو. واللي هو كتير بقى غيرها من المصطلحات اللي لو سمعت حد بيقولها لك في مره هتعطل كده وتهنج، اللي هو ما تقول يا ابني في ايه مالك. الظواهر الثقافيه دي بتنتشر بسرعه من غير اي علاقه لا بمكان ولا تاريخ ولا عمر، ولو ركزت شويه هتلاقي ان مش الناس او الجمهور بس هم اللي بيقلدوا الميمز دي او بياخدوها، ولكن الشركات نفسها، الشركات الكبيره بدات كمان تتاقلم مع الترندات، وده علشان تبان ان هي ابديتد وقريبه من الجمهور بتاعها. ففكره ريتشارد دوكنز هنا عن الميمز كفكره ثقافيه اتحولت حرفيا لشيء خارق في العصر الرقمي. الميمز بقت بتشكل رؤيتنا للعالم، بتشكل النكت الداخليه بتاعتنا، اللغه اللي بنتكلم بيها، طريقتنا نفسها في الكلام، بقت بتتحكم في كل ده من غير ما نهدى كده ونفكر شويه. هي ممتعه وسريعه ولذيذه، ولكنها بتعزز نمط عصبي جديد مختلف، تسليه سريعه بتحصل لك وبعدها تخليك تدور على حاجه بعدها. ولو بصينا على تاثير ده كله على الاجيال الصغيره اللي ناشئه دلوقتي هنلاقي نتيجه غير مسبوقه. المدرسين دلوقتي كلهم اجمعوا ان الجنريشن زي وجنريشن الفا مش قادرين يركزوا وقت طويل. اطفال اتولدوا عند عمر سنتين لقوا ان هو ماسك في ايده ايباد ولا موبايل على كم لا نهائي من الاثارات البصريه اللي بتتجدد كل ثانيه. الدراسات بتقول ان معدل القرايه في الاجيال دي بقى بيقل، والتحمل للمحتوى البطيء برضه بيقل، زي مثلا ان هم يقروا مقالات طويله او يشوفوا افلام وثائقيه، وبقوا غير صبورين على اي حاجه ما بتديش تاثير فوري. المتخصصين في الصحه النفسيه لاحظوا تغير كبير في معدلات القلق والقلق الحركي وعدم القدره على تحمل الملل. عارف الملل اللي هو زمان كان شراره الابداع، بقوا دلوقتي بيتعاملوا معاه على انه مرض. ليه اقعد اسرح واتامل كده في اي حاجه لما ممكن افتح السوشيال ميديا دلوقتي؟ ليه اقعد افكر في اي حاجه بذهن صافي لما الخوارزميات بتوعد بحاجه مسليه فورا؟ ده بالظبط اللي احنا بقينا بنسميه دلوقتي البرين رات او التعفن الدماغي. والكلمه دي مفيش حد هو اللي سماها ولا طلع بيها فجاه وبعد كده انتشر. الكلمه دي موجوده فعلا في قاموس اوكسفورد، ومعناها التدهور المفرط للحاله العقليه او الفكريه للشخص نتيجه للافراط في استخدام المواد التي تعتبر تافهه ولا تحتاج الى اعمال العقل والفكر، او التي تفتقر الى عامل تحدي. فبدل ما نبني فهم جديد لاي حاجه عميقه بنتعرض لها بقينا بنروح نجري على البيانات الجاهزه. بدل ما نفتكر اللي شفناه بذاكره كويسه بقينا بنعتمد على الانترنت كانه هو هارد خارجي لينا. بدل ما بنكون خط اساسي ثابت للدوبامين اللي بيخلي الانشطه العاديه في يومنا هي اللي مرضيه بالنسبه لنا، بقينا كل شويه بنجري ورا جرعات صغيره من الدوبامين الرقمي. بس خليني اخدك في حته تانية دلوقتي واسالك سؤال، عمرك فكرت ازاي الذكريات بتتكون عندنا؟ الاجابه ببساطه مخنا بيعمل الذكريات عن طريق حاجه اسمها تكرار الانتباه. لما بنركز في حاجه بعمق الهيبوكامبس او منطقه الحصين في الدماغ بيحول المعلومات الجديده دي لذكريات طويله المدى. بس السؤال بقى اللي بيطرح نفسه هنا، ايه اللي هيحصل لو عمرنا ما ركزنا مده كفايه؟ لو كل 30 ثانيه بنقاطع نفسنا باشعار جديد جالنا؟ المخ هنا مش بياخد وقته اصلا ان هو يبني ذكرى جديده. طيب والنتيجه؟ ذاكره وقتيه بس بنعتمد فيها على جوجل والسوشيال ميديا نجيب منها الاجابات بس وقت ما نحتاج. المخ كانه بيقول لك بالظبط، هو انا ليه اتعب نفسي وافرهد نفسي واخزن حاجه ما هي موجوده جاهزه؟ والدوبامين طبعا ناقلنا العصبي المفضل هو اللي في قلب الموضوع ده. كل سكرول بتعمله، كل صوت لايك جديد بيجي لك بيطلع جرعه صغيره من الدوبامين في دماغك، ومع الوقت بتلاقي انه ده بيثبت العاده دي زي بالظبط القمار. يمكن اللفه اللي جايه تطلع حاجه اجمل. والمشكله هنا ان الموضوع ده ادماني جدا وبيبرمجنا على السطحيه. الانترنت مش بس بيأثر على اللي بنفكر فيه، ده كمان بيغير ازاي بنفكر. العالم نيكولاس كار حذر في كتابه ذا شالوز من حاجه اسمها اقتصاد الانتباه. الشركات اللي بتكسب من كل ثانيه عينك فيها على الشاشه ده ليه تاثير اقتصادي، وده لان الانتاجيه بتقل لما مش بنعرف نركز، والابداع بيقل لما مش بندي دماغنا فرصه ان هو يفكر. ولو فكرت في التاثير ده على مستوى الدول فهتلاقي ان كل بلد وكل دوله محتاجه مواطنين يفكروا في قضايا معقده، ينتقدوا ويوازنوا ما بين وجهات
وجهات نظر مختلفه. طب هو احنا ازاي نعمل ده لما احنا بقينا مبرمجين دلوقتي نستهلك محتوى مجزأ وصغير؟ لما بنكون مشتتين واكثر قابليه للتشتت بنفقد ميزه مهمه هنا. الابتكار الحقيقي بيطلع من العمل العميق، من وقت طويل في التفكير بدون ما حد يقطعه. ولو مش قادرين نستحمل الصمت او التعقيد ده هنواجه مشكله في حل المشكلات الكبيره. كل المشاكل العالميه اللي بنواجهها دلوقتي محتاجه تركيز مستمر. فالسؤال هنا، طب نعمل ايه؟ هل بقى محكوم علينا خلاص ان احنا نبقى ناس سطحيه مبرمجه ان هي قاعده تسكرول طول الوقت وخلاص؟ الحقيقه انه لا، وده لان النيوروبلاستيستي او اللدونه العصبيه اللي انا شرحتها لك من الاول بتشتغل في الاتجاهين. زي ما اتعودنا على بيئه الدوبامين العالي نقدر كمان نتعود على العكس، نقدر نعيد برمجه دماغنا من اول وجديد. طبعا ده مش سهل. الموضوع بالظبط عامل زي انك تقوم تبني عضلات بعد سنين من التفخيد على الكنبه. فالموضوع هنا عايز مجهود واعي واراده كبيره. فاول خطوه هنا هو ان احنا نعترف بالمشكله ونبقى واعيين ومستعدين نتغير. وهقول لك على شويه حاجات انا جربتها ونفعت معايا. اول حاجه زي ما قلت لك اني اعترفت ان الموضوع ده عامل لي مشكله ومحتاج ان انا اصلح ده. تاني حاجه اسمها بروجريسيف اوفرلود، وده معناه انك تحمل انتباه زياده لدماغك. فمثلا لو دماغك متعوده على ريلز او فيديوز لمده 15 ثانيه بس، ما تجيش تتوقع انك تقدر تقرا كتاب من 500 صفحه. بس تقدر تبدا بالقليل، تقدر تقرا 5 دقائق بس، تقدر تقرا مثلا 10 صفحات، وبعد كده الخمس دقائق تبقى 10 دقائق، وبعد كده ال10 دقائق تبقى تلت ساعه، وهكذا. وهتلاقي مع الوقت انك بقيت بتبني حاجه اسمها التحمل الذهني. عضله التركيز عندك بقت بتقوى بالتدريج. تاني حاجه وهي تصميم البيئه اللي حواليك، والحقيقه دي حاجه ساعدتني جدا. البيئه اللي حوالينا هي اللي بتزقنا لسلوك معين او اتجاه معين. يعني خليك عارف ان لو موبايلك قدامك على المكتب فانت كل شويه هتمد ايدك وتاخده، لكن لو رحت رميته في اوضه ثانيه وقفلت الباب ورحت انت اوضه ثالثه خالص، تاكد ان الموضوع هيختلف تماما. لو قفلت مثلا او عملت بلوك لمواقع معينه بتستهلك وقتك، عملت خطوات زياده تخلي الوصول للمحتوى اللانهائي ده صعب، فده هيساعدك بشكل كبير. الفكره ببساطه هو ان احنا نخلي التركيز هو الطريق الاسهل، والتشتت هو اللي طريقه اصعب ومحتاج مجهود ومقاومه كبيره. بعد كده نيجي لحاجه مهمه وهي اعاده ضبط الدوبامين جوه دماغنا، ودي تقدر تعملها وهو انك تخصص وقت في اليوم نص ساعه مثلا او اكتر ما تعملش فيهم اي حاجه محفزه لدماغك، لا موبايل ولا تلفزيون ولا بودكاست ولا يوتيوب ولا اي حاجه ممكن تعمل لك اثاره عصبيه في دماغك. ومع الوقت لما تدوس على نفسك شويه المخ هنا بيعيد ضبط مستوى الدوبامين، فبعد كام اسبوع لما تيجي تقرا كتاب، لما تيجي تقعد مع نفسك شويه، يرجع مخك يحسسك انك مبسوط ويكافئك من تاني. وده صدقني مش كلام فاضي. علماء الاعصاب اكدوا ان تقليل التحفيز الزايد بيرجع يديك القدره على التركيز العميق. واخر نقطه وهي الاستهلاك الواعي. المره الجايه لما تيجي تقرا مقال او تتفرج على فيديو اسال نفسك بعده شويه اسئله. هو انا اتعلمت ايه؟ او الكلام اللي انا سمعته او قريته ده ليه علاقه بايه ويقدر يفيدني ازاي؟ ولو في حد لسه مكمل معايا لحد هنا دلوقتي وما قفلش الفيديو، فانت كده من ال 15% اللي اثبتت انك عندك فعلا نيه واهتمام تقدر تقاوم بيهم المحتوى الجديد اللي ملوش اخر. وافتكر انه من 100,000 سنه ورا اجدادنا اتعلموا يركزوا علشان البقاء، بس النهارده الوضع مختلف شويه. البقاء ممكن يعتمد ان احنا نتعلم ان احنا نركز بعمق من اول وجديد. مش مطلوب ان احنا نرفض التكنولوجيا، ولكن لازم نصر ان الحاجات اللي بتخلينا بشر زي التركيز والذاكره والابداع تستحق ان احنا نحافظ عليهم. فبعد ما الفيديو ده يخلص وتقفله حاول انك ما تروحش تفتح فيديو تاني بسرعه غيره، اقعد دقيقه كده في هدوء، سيب نفسك ودماغك يستوعبوا الكلام كويس ويهضموه كويس، واسال نفسك ايه اللي انا اتعلمته من الكلام ده وايه اللي ممكن اعمله بكره بشكل مختلف. اللحظه الصغيره جدا دي من التفكير الواعي بتحارب تاكل المخ وبتاخد من مساحه عقلك حته كانت ضايعه في وسط السكرولنج اللامحدود اللي انت متعود عليه. فلو انت مريت بالتجربه دي وبدات تاخد خطوات تساعدك فعلا انك تتغلب على الموضوع ده، شاركنا بتجربتك او بالخطوات دي في الكومنتس، يمكن تساعد حد قراه. واعمل لايك وشير للفيديو وسبسكرايب للشانل عشان تشوف كل الفيديوز الجايه.